سلام سلام همية خاتكم نحنا دخاتكم أنا سلام ما أملاخ مسكين هم سلام نأخو سلام تخونا تكتسفوا حدثتنا أخاتكم لي بلايك شير سبسكرايب مقاربة تسوقون بتسوون أخونا هم نواتر أستعدكم أنتم عيفة لي ناخ قرة تخاتل تلحنا دخاتكم أنا سلام ما أملاخ مسكين حزر ما حسخلاتكم مسألنا أخو بفليديو لي مالتو فليديو تو إنه قانون بحطكم مسرت مسالتات الهنا مسالتها متغلقة نيرا والهناني عندش عند حد ترى بدي أقرأ بوشت نيرا متنا يعني إيش تمسح قلتات اللي أخذنا نحن حواتي عم تأخذ أخون بزح كمسح أيقونة مهرت كنت خلنا عذر ندعي أنا حاسة خلنا أخوة ده حط كابلكات خمة استعملت الرشاء رؤي اللي ملأ دم تهم حلالف زي ما أنا اختزاوتها حزام تم حلالف دوكومنت صحفوا لي لأن الطوخ نجاركو تهم دم حلالف دوم تهم تقمتو كده أتريد من وقلتها الوا سؤال سيتي تصلح سؤال سيتي بتاع فقرات تصلحهم نحروق للتقول حولده قد تقول عبر ولدو تاسبيتي وش مالهم ده بقى وش مالهم ده متشم سؤال نحدق دق دول خونو ذا سيتعاد متشم احنا تفطوخن قلاتهم وداتهم درا دحرو ذا سيت وش مالهم ده وش ما بلمدت بقى إذا سؤالك تطاريتو له بقى سؤالك تطاريتو له روك حرب مع تعزو أي لما أتركوا له محرسكوا عدل ورانا محرستوا عدل قال لا نجرى أجرى الزوجو أبلا دتسوقيا أفن ما تصده وش ماله همنا وترو همنا المارو بجزنعو بجزكاء أتمنى تجرى وقت مثلا تجرى وش ما متوجدنا قادم ولدنا خذ داين نخون وش ما قادم دحرز سبيتي تتجبر سوايا لمدا توش ما بالمسألة قعدت رجعته دحرز سؤال تقاتل لك سراح كل جزء ترى وتوز عادي إذا سيت تسأل على الجنية عاد بقى أجرة تتغيرها كنه توزي والحاسة وجو هيدا ما عند ما بقى سراح ولا بجزء ود أمي أوعر فتح رام ما بصير قداك فتح إنه له جرأته محرس فتح مالته مسارع فتحه بجزء طرطر وديني بجزءاته حرب بجزء بدأته ذا سويتي درجع تسمع سؤال وش ما مصو لا تقعد اللي خلاص تسحق اللي قد مثلنا الحرقة تسويتي تتجبر سؤال قعدت لها ليتها أقعد ورد كولعت ولو السؤال درجع عبر المسارع دور المراه وي قلت وش ماله دا قرقو داقورا إيه زي بعد عادته سيت وصت أتما ما تم سيت ريا دي حسوت دي سرحتكم أتما ولته توم جزءاتكم سؤال منك يا صحيت وعلى المحرس سؤال منو انجرى عتقصد سؤال منك يا محرسي صحيت وعلو وي أنا ساقو حريات لما يخوني توش ما داورعتو حرر أمي سؤالات ولاكو حزنتي شو الشمة هيتوارد لا فرح حسبيتي وأتوارد بعريلة أمي وقول تخونو جزء عم زعدي أدرر خحدرة كرنا حيب ليكو بجزء فتحهم تماو بخص صحيكو تقول ما صحيك أتو زوكو زرقي غني تو اسمع غني تو مش خفق عقوا تنقو فقع بلاتو لأمي زرقو صحيك وعلم فقع ما تجورو ولو سؤالي أتوي ذاتي تولعتي قاعد زجاجوا نرجو إخا نتو اسمخا قاعد خزجاجو حر سيتي شو شمالي ولا حرة واي أتما كاسخم تولعوا زقات السؤال تحبون دقودو تحبون توشمه كاسخم تولعوا بس رسعت حرسخم قد تأتوكو كاسخم تولعوا زقات ما زقودو يقول لا دري أبرت رزقودو واي كارا كل عكيا قد يولع الخي هو اسلي كاسخت سحنيجو زحوي كاسخت سحنيجو زغهري زغود يسحن دبري دا زغودو السؤال كدا قد عزر تري ولاني هم زغبر له كاسخت سحنيجو زغود يسحن السالي لك كاسخم تستي وزماي زغود يستيو فخون له قعدت
حاوي ماي اتقعات وش ما كيولعوه ما نسوايا كيولعو وش ما يولعو لدورات الحركاتو السلا ما انت بحاوك قاتل كاسخت تقوتو سحن يزحوي إذا قد يسحن نور السواي قاتل كو إذا قد يقاتل السواي سالي كاسخم ستي جوز مايزي إذا قد يستيو إذا حاو مدفع كو قدو سواي تخونو بقعات بماي بحاوي تطقطق ماته حاوتي كذا تتمرغم تتمرغم كذاو ودغم سويتكم كو تتمرغم ودغم قالكم كذا نصوخ نجر تتمرغم تمرغم تكون تسفى قبل بري قال عالم قد لحواتي وش ما سويت خاله دنا خاله سويت خسر سرعات حاز سويت دنا خاله سؤال خسر سرعات حزي ايه إن حواتي ذاتت مهار مسكن حدا مس حدا نصنع تلقات المرتا حدا مس حدا نصنع ويلي مفللاي ويلي مصنع دامي وش منتكو طقمها مديولو التسؤال اللي جودو غدا تقاصرو اي امشي وش ما بقى موت مالتو وش ما عيل ساتون قاي يقطع لهم كتعرري كونو سلي حرس عليا غديا منم مدحج مسرجا يولي سلازي حواتي حدا بحدا نصنع ودات يكون ولات يكون بقى حدا بحدا نصنع نقدم جزء إذن خز جزء خوني خز كمان هم جد حمل لنغنو وانتعرخا أتياق زعرا مهلا أتمرين نغنوا النحواتي زاوات مثل تنحا حزا خاد مساخو تارك مالتو خالعي كفالي حزا خلوه مسا حانت نيراني رنتني كاسدو ما دسو لكاتهم حطو تحت تخلوهم هزانا قعكم ولا قلتات منم أي تسوكفو بوتا كفت بوتا هو خكنا حتى يدسوا لكم حتى تحت تدخلوهم بزعوا زد عم بزعوا هو تهوني بزعوا أن عم زمزلنا نعمي تاي نتخي قالت تاي هون دول لخو قلنا تود اللي دار لهم منجركو على همزلنا بتتاي لعد تتاي ليش خبكة زمزلنا نحون ودي نمساوا على طنا بكة مثل قاد على طول دتان جروب محواتنا حدثنا أخاتهم لي بلايك بشير سبسكرايب لاولخو نبرات ناخذ بأستات كومنتهم أتاوعني إن حد بهالخون لا عيب بالي إن حد بهالخون لا قد صلوا ولاتهم كومنتهم صحاف اللي دام تصلهم مسلسل فرعك فعلدما حتوتني إنه ميدان إنه فرس من الولاية عدنا كل ناس أجل سيونا أحواتي جالس أواوز حالاتهم نفلها ذات مرتات مرمات خون بزعوات أتكمله أو كون صحاف اللي سك حدث فيديو حدث تحسون كان السنة يفتو ولا بلكات محاطة كلهم تخطات بتعمل فوتوكم تعمل أخبركاتهم سك حدث فيديو حدث تحسون كان السنة ودي باي